مرحبا. أنا يمان من Community of Babel، وبهذا الفيديو راح أحكي شوي عن سوريا. سوريا هي واحدة من دول بلاد الشام، اللي هي عبارة عن 4 دول بشمال شرق الوطن العربي. ال4 دول هن سوريا، لبنان، الأردن، وفلسطين. طبعا أنا راح أحكي بالأخص عن سوريا، اللي هي أكبر دولة من دول بلاد الشام من حيث المساحة، وكمان من حيث عدد السكان. طبعا عدد السكان بسوريا كان 21 مليون نسمة بسنة 2010. ليه ب 2010؟ لأنه عدد السكان قبل الحرب بيفرق عن عدد السكان بعد الحرب بسوريا. طبعا نتيجة الحرب طبيعي اللي حصل إنه ناس كتير هاجرت برا سوريا، فعدد السكان قل. وطبعا ما في إحصائيات دقيقة لعدد السكان بعد الحرب. عامة يعني بسنة 2010 كان عدد السكان 21 مليون. سوريا فيها 14 مدينة كبيرة، وباقي المدن هي مدن صغيرة وضيع. ضيع اللي هي جمع كلمة ضيعة، اللي هي يعني باللغة العربية الفصحى القرية. عامة يعني المدن الكبيرة بسوريا أهم مدينة دمشق، واللي هي عاصمة سوريا. وبالمناسبة مدينة دمشق جوا سوريا منقول عنها الشام. يعني السوريين بيقولوا عن مدينة دمشق الشام. فلو يعني سمعتوا مدينة الشام هي نفسها العاصمة اللي هي دمشق. طبعا تاني أكبر مدينة بعد دمشق هي حلب، وهن يعتبروا يعني أكبر مدينتين بسوريا. وفي مدن تانية مثل حمص، حماة، وفي مدن اللي هن موجودين على الساحل بسوريا اللي هن اللاذقية وطرطوس. طبعا السكان بسوريا المعظم هن عرب، بس بنفس الوقت منلاقي سكان من أعراق أو أجناس تانية. يعني مثلا في الأكراد، في الأرمن، في الشركس، وفي طبعا أعراق تانية. ونتيجة لهالشي فبتتنوع اللغات بسوريا. طبعا بالنسبة للغات، فاللغة الرسمية هي اللغة العربية، واللغة المتداولة يعني هي اللغة العربية باللهجة الشامية. يعني اللهجة الشامية هي اللغة أو اللهجة المتداولة أو المعروفة يعني بشكل كبير بين سكان سوريا. بس طبعا نتيجة لاختلاف الأعراق ممكن نلاقي لغات تانية، في اللغة الكردية، في الشركسية، وطبعا في لغات تانية حتى في لغات قديمة كتير ونادرة، مثل اللغة الآرامية مثلا. في ناس بسوريا لسه بيحكوا آرامي، بس طبعا هدول الناس قليلين كتير. كلهجات، طبعا احنا قلنا اللهجة الشامية هي أكتر لهجة منتشرة، بس حتى اللهجة الشامية لها تفرعات تانية. يعني مثلا اللهجة بالشام بتختلف عن اللهجة بحلب، بتختلف عن اللهجة بمدن الساحل. بس طبعا الاختلافات بتكون بسيطة. بس يعني طبعا اللهجة الشامية أو السورية هي اللهجة اللي متعارفة بشكل كبير بالنسبة لسوريا، وبالنسبة يعني للدول التانية اللي بتميز سوريا باللهجة السورية. طالما نحن عم نحكي عن السكان، فخلينا نحكي عن الديانات اللي موجودة بسوريا. طبعا الديانتين الأساسيات هن الإسلام والمسيحية.
طبعا في ديانات تانية، بس عامة يعني الإسلام والمسيحية هن أكتر ديانتين منتشرات. حتى الإسلام في أكتر من طائفة من طوائف الإسلام، والمسيحية في أكتر من طائفة من طوائف المسيحية. ف يعني بالمختصر في بسوريا تنوع ثقافي وعرقي كتير كبير، وتنوع لغوي، يعني اللغات واللهجات متنوعة، الديانات متنوعة، والأجناس والأعراق متنوعة، في تنوع كتير كبير بسوريا. طبعا هذا يعني حديث مختصر عن سوريا. بفيديوهات تانية رح نحكي عن شغلات تانية موجودة، وانتوا لو حابين تعرفوا عن شغلات معينة فممكن تكتبوا في التعليقات تحت الفيديو رأيكم بهذا الفيديو، ومقترحات عن مواضيع تانية حابين نحكي عنها بالفيديوهات الجاي. هذا كان كل شيء لفيديو اليوم، ورح نحكي أو رح أشوفكم بفيديوهات تانية إن شاء الله.